الو. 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 منتصر. الو شهاب. حضرت ساكك صاحبي؟ اي ساكي حاضر، وانت؟ هاني صاحبي تو باش نحضرها. خايف برجولية، خايف انا ما عينيش تو. اختانا خويا، الحرقة لازمها قلب راجل صاحبي، تبداش. زيدوا خموا شوية خويا. ما عندك ما تخمم خويا، ظروف راهي قاسية خويا، قاسية على الاخر. انا اليوم par exemple حليت ال glace خويا، نلقى قرابة 70 veste و30 سروال و48 سبادري، ما لقيت ما نلبس خويا، قعدت نخمم لين نهاري راح. والله حتى انا خوك ظهري تعوج، كل يوم ناكل لطخه لطختين فك ال parterre، يا بابا بدلوا زليز، يا بابا بدلوا زليز، عادي ما حبش. ما يفهموكش. البارح الطبيب يخض في بابا، قال له راه ولدك ما لازم ينقص من اللحم، راه خويا راه باش يموت لك باللحم. ساي ما فهمش. اليوم الصباح كلي 2 كيلو لحم مع الصباح. انا كرشي تهريت بالكلامار، يوميا كلامار، يوميا يا ولدي طيبوا عجة طيبوا كفتاجي ما حبوش. نقص خويا، نقص من الكلامار. حتى ما ياكل بورش نتاعي ضربت هذاك ال carénage نتاعها تضرب. هاي وانت ايش عامل فك الجولف نتاعك؟ صاحبي انا وليت ما عادش جولف، ما عادش نلعب جولف، وليت نلعب في التنس في الكوجينه، وساعات نبدلوه هون في الكوجينه راكشين خويا. باهي صاحبي. اسمع ما تنساش البسيسه تحطها في الساكه. باهي صاحبي، باهي صاحبي. واسمع نحط لك سكينة في الكسكروت. اي اعمل لي معك كسكروت بالزبط. منتصر. ما تقولش كلمة حراق في التليفون، باص الراجل. حراق ليه؟ حراق ليه؟ يعمل اي حاجة، اغمز اعمل لك، اضرب التليفون براسك هكا تو نفهمك تحكي على الحرق. باهي خويا نعمل هكا. منتصر. وخرجت بدرقه والناس رقوت. يا روما يا روما. اي خويا حسيلو لافات زي. هاي ايوت à tout à l'heure صح. لافات. الو. علقت منتصر، علقت. الو. رد بالك تقول حراق. اهلا مرحبا بكم الاولاد. اهلا سلامة. اهلا اهلا اهلا. لا سامي؟ هي منتصر وشهاب. منتصر وشهاب، مرحبا بكم. الاعمار بيد الله. 21 و 21. 21 21. ايوا destination. السلام عليكم. وين ماشيين؟ ايطاليا. ايطاليا خويا، ايطاليا. سوس ايطاليا. OK بالنسبة لايطاليا عندنا trois offres. L'offre الاولى حرقه rapide anti قرش. لا خويا. لا حرقه اكسبريس على ضوء القميره وعبد الحليم يغني. عبد الحليم نكره. OK الحرقة الاخيرة offre هايلة ياسر، هايلة برشا. Assurance tous risques، supplément mariage، carte séjour، ricevuta و permesso. يا معلم يا permesso هذاك حتى permesso بلبنان. زوز كل شيء. OK parfait الاولاد. باهي تاخذوا الاستمارة، كل واحد يعمر اسمه مانو والوراق المعلومات. بعديك تكملوا تدخلوا مع هذايا عند سي باولو. مرحبا بكم الاولاد. لا باهين انتم الاولاد بالحق، يعطيكم الصحة. عايش خويا. مرحبا بكم. عندك ستيلو؟ تفضل. ما عنديش. مرحبا بكم الاولاد. انا عند باولو. مرحبا بكم الاولاد. ايوت ريونو ايوت. زوز جدد. شهاب منتصر تفضلوا. Pronto. Stasera sono Raiuno. السلام عليكم. No, no. كيفو فيرونا؟ Una storia importante. رايونو خو. No, no. Marco se n'è andato e non ritorna più. يحكي بالطليان علي انا وياك. 50.000 lire. No, no. Lasciatemi cantare, no. انا كنتاري وانت رشاطي. Allora ciao, ciao. تربي جبيل. مرحبا. عايشك. شهاب. منتصر. تشرفوا، مرحبا بكم. انتم اخترتوا الحلقة الاخيرة. هاي خويا وهاي الفلوس. تهمنيش الفلوس، انا اقصد لي من بعد الفلوس. نحب نفسر لكم الحكاية. باش تخرجوا من هنا من القروان من البرد نص الليل، دخلتوا غادي على البحر 200 متر، ساعتين غير ربع هكاك تهبطوا، chambrier يوصلكم قدره لا ما تتبلوش، تلقاو عز الدين يستنى فيكم باش يطلعكم في كرهبه يهزكم، انت باش يوصلك بحذا فاليريا وانت باش يوصلك بحذا ماريا. هذوما البنات اللي باش تعرسوا بيهم، خاطر باش تعرسوا غادي باش تباتوا عرسان وتعملوا الجو. من غدوه صباح تمشي تخدم، بعد غدوه تبعث mandat لامك وانت تبعث الكرهبه. هذا عام كامل بلاش، ماكلين شاربين ساكنين معرسين على حسابنا. من بعد توليو تخلصوا، كان ما خلصتوش بينكم وبين مولاكم. قداش رفضت يا سيد؟ لا نخلص فاليريا ما نحبش نخدم ليلة عرسي، من غدوه نخدم، اعطوني congé من بعد نهارين congé مع فاليريا. عايشك سي اسعد العايش الرئيس. عايش بيك. عايشك. انا الحكاية هذه نعمل فيها عادة ب 12 مليون، اما المرة هذه لكم انتوما خاطرها الحلقة الاخيرة باش نعملها ب 3 ملايين ونص برك. لا 3 ملايين و200 راهو عندك اهو والله. باهين الاولاد، باهين. بعت ذهب امي 200 دينار يعيشك يرحم والديك. باهين الاولاد نعاونوا. يرحم والديك. اللوطر الاستمية ديل بيرو الرايون طال البروباغاندي تاندوني. ما تنساوش الاولاد. ما يسالش. نص الليل، نص الليل. Hotel domenica alla sabato. نص الليل. عايش عايش رايونو ميرسي. برك القروان نص الليل. باهي ايوتو خويا، ايوتو. مرحبا. رايونو خويا. باهيين الاولاد. خويا بالله اعطيني numéro فاليري. 71 هاي شارع حرية تونس. 1003. قلت نص نكلمها. باهيين الاولاد. باهيين الاولاد. عندك هذا تاع فاليريا ذكي ما شاء الله عليه، ما ريتش كيفه، عمري ما ريت كيفه. لا صنبور يحب يكلم فاليريا. لا خبيث خبيث. قداه قالوا 3 ملايين و200 كل واحد. 6 ملايين و400 باش نقسموا 3 ملايين و200. يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا يا بابا. غزر لي صاحبي وحالين سواريهم، والاخر لابس سواريه موف، والاخر حاط طربوش على راسه ويسخالونا دغف. شفت حقرة الرجال، شفت. وشفت انا كيفاش عديت عليه، قلت لك السيد لافاتزا في مخه يا اخي طلع عنده البن في راسه. هذيك ضحكتني بها. باكوتين يا ملح منقوبة. جايب لي كيلو 100 متبهدل. ريتو ذاك اللي لابس، لا اللي لابس ال lunettes من هنا هذاك. ريتو الاخر رايونو رايونو. الاخر لابس له الوزير جميع كسروا علينا. تعرف تجري. نعرف.